دونك الحصه ديالي ان شاء الله غادي نشوفوا فيها اللينياريزاسيون او لا الاخطاء. Donc, linéariser une expression comme cos à la puissance n de θ, c'est la transformer en la somme algébrique de termes, par exemple, a fois cos qθ plus b fois sinus qθ, etc., tel que a ou b appartient r au carré. Pour linéariser ces expressions, on utilise formule de Euler اللي غنتعرفوا عليها ان شاء الله اليوم في هذه الحصه ديالنا. متفقين؟ اذا نبداو على بركه الله. اذا بالنسبه للاخطاط دونك غنستعملوا واحد الفورمول ديال اولير. كيف ما شرحت لكم ان الاخطاط الهدف ديالو هو تحويل كوس على بويسونس ان او سينوس على بويسونس ان الى مجموع جبري، يعني يكون عباره عن مجموع ديال كوس وسينوس اكسترا. دونك باش نستعملوا اولا باش نوظفوا هذه الصيغه ديال الاخطاط نستعملوا طريقه اولير. دونك طريقه اولير كتعني اكسبونسيال. لاحظوا معايا مزيان ان كوسينوس ديال تيتا كوس ديال الزاويه تيتا فهو تساوي لنا الاكسبونسيال ديال اي تيتا بلس اكسبونسيال ديال موان اي تيتا ديفيز بار 2. صافي. وان سينوس ماذا سينوس دو تيتا فهي تساوي لنا الاكسبونسيال ديال اي تيتا موان اكسبو ديال موان اي تيتا سور 2 اي. فلاحظوا معايا من هذه العلاقه غادي نستنتج علاقه اخرى اللي هي مهمه بزاف وغادي نشوفوا الاهميه ديالها في التمرين غنخدموا انا وياكم دابا. نشوفوا الحاله الثانيه حتى هي بنفس المنوال. اذا لاحظوا معايا بالنسبه للحالات اللي وصلنا لهم ان الا شدينا هاد الجوج ودوزنا الطرف الثاني شنو غتقول لي انا دو كوس تيتا تساوي اكسبو ديال تيتا زائد اكسبو ديال موان اي تيتا. اذا لاحظوا معايا اكسبو قلنا ديال اي تيتا بلس اكسبو ديال موان اي تيتا. لاحظوا معايا مزيان الا دوزنا جوج لي غتقول لي هي دو الكوسينوس دو تيتا. صافي. اما الى دوزنا دو اي الطرف الثاني غنلقاو ان اكسبو ديال اي تيتا موان اكسبو ديال موان اي تيتا فهو تساوي 2 اي سينوس دو تيتا. صافي. دونك اعتمادا على هذه الخاصيات حنا غادي نشوفوا التمرين اللي غادي نوظفوا فيه هذه الطريقه ديال اولير. اذا نعاود نذكروا اذا بالنسبه للاخطاط نستعملوا دونك خاصيه اولير اللي تقول ان الكوس ديال تيتا يساوي اكسبو ديال اي تيتا بلس اكسبو ديال موان اي تيتا سير 2 وان سينوس دو تيتا فهو تساوي اكسبو ديال اي تيتا والاكسبو ديال موان اي تيتا سير 2 ماذا 2 اي. وفي هذه الحاله فإن الاكسبونسيال ديال اي تيتا لاحظوا معايا مزيان اكسبو ديال اي تيتا اكسبو ديال اي تيتا ولات عندنا كتابه جديده اللي هي كوس دو تيتا بلس اي سينوس دو تيتا. صافي. اذا هذه الكتابه دابا اللي ولات عندنا ديال كوس تيتا اللي كنا تنشوفوها في الفورم تريغونوميتريك دونك فكوس تيتا بلس اي سينوس تيتا غنحولوهم ماذا هي الاكسبونسيال ديال اي تيتا. صافي. كتولي تكتب دابا اكسبو ديال اي تيتا بهذه الصيغه اللي عطيتكم دابا. صافي. دونك هي غادي نشوفوا فيها هذه الحالات ديال الاخطاء. اذا نشوفوا التمرين اللي غادي نحاول نخدموا فيه هاد الحالات اللي ذكرت لكم دابا. اذا التمرين اللي غادي نخدموا فيه الاخطاء اذا السؤال الاول بخطوط الحاله التاليه. كيف ما تلاحظوا عندنا في الحاله الاولى كوس او كاري دو تيتا عندنا سينوس على بويسونس 3 دو تيتا. ابخي غادي نشوفوا سينوس او سينوس على بويسونس 3 فوا كوسينوس دونك او كاري دو تيتا. اذا نبداو على بركه الله الحاله الاولى. اذا كيف ما قلت لكم الاخطاء هو غادي نرجعوا على شكل كتابه لينيير يعني خطيه، يعني غادي تكون مكتوبه على شكل عدد مضروب في الكوس وما تكونش فيها ديك الاوكاري نهائيا، تكون مجموعه ديال الكوس زائد السينوس اكسترا او الكوس بوحدو اكسترا. تنشوفوا على حسب الحالات اللي عندنا. اذا لاحظوا معايا في هذه الحاله الاولى ان الكوس اوكاري دو تيتا اول حاجه غادي نديرها التلميذ هو انه غادي يكتب الصيغه ديال الكوس ديال تيتا هي صيغه اولير تساوي الاكسبونسيال ديال اي تيتا زائد اكسبونسيال ديال موان اي تيتا مقسوم ماذا على 2 ماذا 2 كيف ما عطينا. دونك هنا عطينا ان الكوس او كاري يعني هاد الصيغه كلها غادي تولي او كاري. لاحظتوا
دونك غنحاولوا نفرقوا دابا او كاري على الفوق وتحت. شنو غتولي عندنا؟ غتولي عندنا اكس بو ديال اي تيتا زائد اكس بو ديال موان اي تيتا او كاري صافي سور 2 او كاري. وهذه بطبيعة الحال عبارة عن ايدونتيتي روماركابل أو متطابقة هامة. كيف ما تنعرفوا أن الأ بلس بي ماذا؟ الكل أو كاري اش تساوي لنا؟ هي أ أو كاري ماذا؟ زائد 2 أ فوا بي زائد بي ماذا؟ أو كاري صافي. دونك هذاك الشيء غادي نطبق على حاجة. دونك غتولي عندنا نحاول نطور شوية الكتابة ديال اكس بو ديال اي تيتا ماذا؟ او كاري زائد 2 في الاكسبونسيال ديال اي تيتا نضربها في الاكسبونسيال ديال موان اي تيتا صافي زائد ماذا؟ اكس بو ديال اي تيتا ماذا؟ موان او كاري على 2 او كاري هي 4. إذا هنا فين غادي نحاولوا نرجعوا شوية القواعد ديال الاكسبونسيال. كيف ما تعرفوا ان الاكس بو ديال ا تو على بيسونس ان فهي تنشدوا الاكس بو تنضربوا الاس في الاس تولي ان فوا صافي. دونك هاد القواعد غادي نحتاجوهم دائما بحال هاد القواعد نحتاجوهم. وكذلك الاكس بو ديال ا الا ضربنا في الاكس بو ديال بي اش نعرفوا عليه فهو الاكس بو ديال ا ماذا؟ بلس بي يعني هو لا صون ديال لا بيسونس ديال الاكسبونسيال الاولى زائد الاكسبونسيال الثانيه. دونك هذا الشيء غنطبقو بالنسبه للحاله الاولى غنضربو جوج في 2 تيتا حتى هذه غنضربو جوج في موان 2 تيتا بينما هذه غنجمعو هذه مع هذه وغنشوفو شحال بقينا. دونك غتولي عندنا ديال اكسبونسيال ماذا؟ ديال 2 تيتا فوا اي زائد ماذا؟ 2 اكسبونسيال هذه مع هذه هي 2 تيتا ولا سمحوا لي نكتبها لكم عادي. دونك هي اي تيتا مع اي تيتا وغنزيدو عليها موان اي تيتا وحدها وفي الاخير هذه هي الاكس بو ديال موان 2 تيتا فوا اي يعني ضربنا جوج في اي تيتا ديفيز باغ ماذا؟ باغ 4. دابا لاحظوا ان اي تيتا موان اي تيتا هي الاكس بو على بيسونس 0. واش نعرفوا على الاكسبونسيال على بيسونس 0 شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا 1. إذا غتولي عندنا اكس بو ديال 2 تيتا فوا اي زائد 2 اكس بو على بيسونس 0 نكتبها لكم على اليد الأولى اكس بو ديال موان 2 تيتا فوا اي ديفيز باغ 4 صافي. دونك دابا نشوفو التاتين اش قلنا اكس بو على بيسونس 0 غادي نعوضوه بواحد وغتولي 1 في 2 هي 2. عاد باش غادي نشوفو نقاربو الاكس بو وحده بعضياتهم اللي عندهم نفس لا بيسونس واخا تكون وحده بليس وحده هو ماشي مشكل ونشوفوا الحالات كيفاش غادي نخدموا. اذا نكملوا عندنا في هذه الحاله ايكال كيف ما قلت لكم هي الاكس او ديال 2 تيتا فوا اي بلس 2 بلس اكس او ديال موان 2 تيتا فوا اي سور 4. دابا ملي توصل التلميذ لهذه المرحله تكون سامبلي في الكتابه ديالو تيحاول يقارب الاكس بو والاكس بو اللي عندهم نفس الاس واخا يكون واحد موجب وواحد سالب وبطبيعه الحال ديما السالب تديرو على اليمين والموجب يكون على اليسار. لاحظوا معايا الا كان بين الاكس بو والاكس بو بلس ترجعوها كوس والا كان بين الاكس بو والاكس بو موان ترجعوها ماذا؟ سينوس. دونك لاحظوا معايا مزيان غنقرب هاد الاكس بو من هاد الاكس بو شنو تولي عندنا؟ هي الاكس بو ديال 2 تيتا فوا اي plus x pour dire moins 2 θ fois i plus 2 sur ماذا؟ sur 4. إذا لاحظوا معايا مزيان غادي ناخذ هذه لاحظتوا هذا الكتاب اللي عندي هنا مثلا عندي هادو نفس الأس x بو x شنو هو بيناتهم؟ بيناتهم بلس. إذا كان بيناتهم بلس شنو تتحولها لماذا؟ إلى كوسينوس. أما إذا كان بيناتهم الموان شنو غادي نحولوها ماذا؟ سينوس. إذا في هذه الحالة الأولى بيناتهم بلس دونك غادي نحولوها ماذا؟ غادي نحولوها ديريكت كوسينوس. ولكن وحدهم مع واحد القضية دونك ملي تبغيو تحولوها دو كوسينوس يعني الزاوية اللي عندكم هنا لاحظوا معايا تتعاود جوج المرات هي نفسها تنحطها داخل ديال ماذا؟ داخل ديال الكوسينوس. إذا شنو هي الزاوية اللي تتعاود نضربها في إي هي 2 تيتا واللي نضربها هنا في إي حتى هي 2 تيتا. لاحظتوا ولا لا؟ إذا ملي غادي نبغي نحول هذه 2 كوسينوس ديال القاعدة
غنشد الزاويه اللي تتعاود الفوق وغادي نعاود نكتبها لتحت. دونك هذاك الارغيمون هو 2 تيتا في هذه الحاله حنا متفقين بلس هذا بلس 2 على 4. دونك إلا فركبت دابا الكتابه ديالي غتولي لي 2 كوسينوس ديال 2 تيتا لاحظتوا sur 4 plus 2 sur 4. دونك إلا سامبليفيت هذه مع هذه وهذه مع هذه غتولي عندي الريزلتا هي أن كوس أو كاري دو تيتا فهو تساوي لنا ماذا؟ 1 على 2 الكوسينوس ديال 2 تيتا بلس 1 على 2. وهذا ما يعرف بالإخطاط أو لينيير أو linéarisation de l'expression de cos au carré de θ après θ égale 1 sur 2 cos de θ plus 1 sur 2. Ça fait donc لاحظتوا أنني شديت هذا الكوس au carré وحولته إلى مجموع الجبري الصوم الجبريك ديال واحد الدوال مثلثيه كيف ما تلاحظوا ما بقاش عباره عن داله فيها كوس او كار. نشوفوا دابا الكيستيون الثانيه اللي هي غتكون سينوس على بويسونس 3 حتى هي غنديروا نفس المنوال ابخي غنشوفوا الجداد حتى هو كيفاش غادي نعمل. الثانيه هي سينوس على بويسونس 3 ديال تيتا. دونك غنديروا الاخطاط او لينياريزاسيون ديال هاد لينياريزي سينوس على بويسونس 3 ديال تيتا. Donc, كيف ما شرحت لكم أن السينوس باغ راسون أورير هي الإكسبو ديال تيتا هو الإكسبو ديال موان تيتا سور 2 إي. دونك قبل ما المهم نحاول نحضر علاش نحط لكم السينوس على بويسونس 3 هي الأولى باش نشوفوا أبخي دونك إيدونتيتي روماركابل فوا. إذا عندنا قلنا السينوس دو تيتا اش غادي تساوي لنا هو الإكسبو ديال إي تيتا moins l'expo ديال moins اي تيتا sur 2 اي. يعني هذه غتكون لا بويسونس ديالها 3 حتى هذه حتى هو غنديرهم على بويسونس 3 غنديرو هذه لا بويسونس 3 وهذه على بويسونس 3 باش نربح شويه ديال الوقت. اذا لاحظوا معايا غادي نبداو في ايدونتيتي روماركابل على بويسونس 3. نعاود نذكركم بها هي الاولى. دونك عندنا ا moins b tout على بويسونس 3. Donc nous avons une identité remarquable مع الطريقة سهلة. تدور مرة الأولى A من بعد A fois B من بعد A fois B من بعد B. متفقين؟ إذا كانت الأولى موان الثانية غتكون موان الثانية بلوس والثالثة غادي تكون موان باش تبقاو عاقلين. من بعد تنحاولو نحطو هاد لا بويسونس 3. من بعد نقص منه واحد نقص من واحد بقات جوج يعني هادي غادي نديرو لها جوج وهادي غتكون أس واحد. من بعد تقص واحد من هذه تعطيه هذه غتبقى هذه واحد وهذه جوج. من بعد تقص واحد تعطيه هذه غتبقى هذه على بويسونس 3. صافي. وهنا دائما هذه الاولى الثانيه تكون مضروبه في 3 وهذه تكون مضروبه في 3. ساهله الا بغيتو تحفظوها بهذه الطريقه تتكون ابسط. صافي. يلا نحاولوا دابا نطبقوا هذه الايدونتيتي روماركابل على الكال اللي عطيتكم هنايا. دونك نحاول نأطرها على اساس انها قاعده. متفقين؟ ونشوفوا تتمة. إذا عندنا سينوس 3 دو تيتا إيكال وغادي نبداو كما يلي. إذا هذه غتولي هي الإكسبونسيال ديال إي تيتا على بويسونس ماذا 3 كيف ما عندنا ناقص 3 ماذا أ هي غتكون أوكال. دونك حنا أ في الحالة هي هذه الأولى هي الإكسبو ديال إي تيتا. متفقين؟ نضربو في اكسبونسيال ديال موان اي تيتا بلس 3 اكسبو. دونك الاولى ا هي اكسبو ديال اي تيتا نضربها في الاكسبو ديال موان اي تيتا مالها او كاري موان اكسبو ديال موان اي تيتا على بويسونس ماذا على بويسونس 3. سمحوا لي زحمت لكم هذا الشيء. دونك سيغ ماذا دونك جوج غتكون هي على بويسونس 3 وحتى اي غادي تكون على بويسونس 3. متفقين؟ دونك غنحاول نكتب بحال هكا باش يبقى لي ليسباس اللي ما بقاش. دونك نبداو بهذه كيف ما شرحت لكم سابقا. اش قلنا غنضربو الاس في الاس اش غتولي عندنا هي الاكسبو ديال 3 تيتا فوا اي ناقص 3. دونك غندخل الجوج معايا تولي 3 الاكسبو ديال 2 تيتا فوا اي
الإكسبو ديال موان تيتا إي صافي واخا تصبحو الإي ولا تدخلو ماشي مشكل بلوس 3 إكسبو اش قلنا ديال إي تيتا نضربها في إكسبو ديال موان 2 تيتا فوا إي صافي ما دخلت أو كاري موان الإكسبو إلا دخلنا 3 تولي موان 3 ماذا تيتا فوا سيغ هادي 8 ولاحظوا معايا اي اس 3 حنا تنعرفوا ان اي او كاري هي تساوي ناقص 1 اذا اي اس 3 شنو غادي نرجعها؟ غادي نرجعها هي اي ماذا او كاري مضروبه ماذا في اي صافي باش نعطيو هذه هي ناقص 1 في اي هي ناقص ماذا عطينا في الاخر هي ناقص دونك نحاولوا دابا نجمعوا لا بويسونس ديال هذه ونجمعوا لا بويسونس ديال هذه ونشوفوا الريزلت شحال غتخرج لينا دونك عندنا الاكسبو ديال 3 تيتا فوا اي موان 3 اكسبونسيال لاحظوا معايا نضرب هذه في هذه هي 2 تيتا فوا اي ناقص سمحوا لي نجمع مع هذه ناقص تيتا فوا اي بلوس 3 اكسبو ديال تيتا فوا اي ناقص 2 تيتا فوا اي موان اكسبو ديال موان 3 تيتا فوا اي اللي عندنا sur ماذا 8 هذه ناقص 1 في ناقص اي ناقص اي في 8 هي ناقص 8 ماذا ناقص 8 يعني ملي وصلنا لهاد المرحله غادي ندير لاصوم ديال هذا لاصوم ديال هذا اش غتولي عندنا الريزلتا غتولي عندنا كما يلي لاحظوا معايا مزيان دونك عندنا اكسبو ديال 3 تيتا فوا اي ناقص ماذا 3 عندنا 2 تيتا اي ناقص تيتا اي بقات لينا هي تيتا اي دونك اكسبو ديال تيتا اي صافي وهذه تيتا اي موان 2 تيتا اي هي موان دونك تولي هي عندنا تما بلوس 3 اكسبو ديال موان تيتا فوا اي وبقات لي في الاخير ماذا موان اكسبو ديال موان 3 تيتا اي سور ناقص 8 اذا لاحظتوا معايا مزيان اول حاجه قلت لكم اللي عندهم نفس لا بويسونس يعني اكسبو اللي عندها نفس لا بويسونس ولا نفس العمده او نفس ارغيومون غنحاول نقربوا من بعضياتهم بحال هذه وهذه الشغل ومن غادي نقربوا غادي نهز هذيك الموان ديالها غنقرب حتى هذه اش غتولي عندنا في هذه البلاصه غتولي عندنا الاكسبو ديال 3 تيتا اي مع هذه هي موان اكسبو ديال موان 3 تيتا فوا اي بطبيعة الحال غنديرو بين قوسين باش نزيدهم بوحدهم اما هذه لاحظوا معايا هذه هي وهذه غنفاكتوريزيو باغ موان 3 تيتا لاحظتوا غنفاكتوريزيو باغ موان 3 دونك موان 3 غادي تولي هي الاكسبو ديال تيتا فوا اي موان يعني عملت بناقص 3 دونك الناقص غتبدل الاشاره للداخل اكسبو ديال موان تيتا فوا اي متفقين على ناقص ماذا ناقص 8 دابا ملي وصلت لهاد المرحله قلت لكم تتشوفوا واش هذه اللي عندكم هنايا موان ولا بلوس لاحظوا معايا مزيان واش هذه اللي عندنا هنا موان ولا بلوس عندنا موان دونك باش غادي نعوضها باثنان اي سينوس ديال تيتا واش قلت لكم ان الارغيومون اللي عندكم الفوق هي نفسها غادي نحطها داخل ديال السينوس بمعنى فهمتوا لاحظوا معايا مزيان هذه كلها كترجع هي 2 اي سينوس بين قوسين ولاحظوا معايا مزيان شنو الارغيومون اللي عندي هو 3 تيتا دونك غادي نحط لنا 3 تيتا شنو لا ناقص ماذا ناقص 3 نفس الشيء شنو عندي هنا سينوس سمحوا لي تنحط القاعده بعدا اللي هي 2 هادشي هذه كامله هي 2 اي سينوس وغادي نحاول نحط نفس الزاويه اللي عندي انا هنا اللي هي الارغيومون ولا العمده هو تيتا غنحاول نكتبو في هاد البلاصه ديفيس باغ 2 داكور دابا غادي نحاولو نفرقو الكتابه غتولي 2 اي سينوس ديال 3 تيتا على 2 اي ناقص 3 في 2 هي 6 اي سينوس 2 تيتا ماذا على 2 اي ومن بعد غنسامبليفي 2 اي مع تنعتبر ناقص 8 اي مع واقعية شوية دونك نحيد هادي هي ناقص 8 حتى هادي تا هي ناقص 8 ناقص ماذا 8
دونك كما قلنا هي إكمالي غنسامبليفيوها مع ناقص 8 إي مشات إي مع إي والجوج مع 8 بقات تحت ناقص 4 دونك بقات لي هي السينوس ديال 3 تيتا ديفيز بار موان 4 ونفس الشيء بالنسبة للكال اللي وصلنا لها الثاني مشات إي مع إي 6 غادي نسامبليفيوها مع 8 بقات هي موان 3 sinus de θ divise par 4 متفقين؟ موان 4 من بعد غادي نحاول نرجع كل وحدة يعني مازال السينوس الأرقام مضروبين فيه غتبقى لي هي موان 4 موان 1 سور 4 sinus ديال 3 θ والموان مع الموان شنو غتولي عندنا هي البلوس دونك 3 سور 4 sinus de θ وهذه هي اللي بقات لي في الاخر دونك هي سينوس على بويسونس مانا 3 دو تيتا ولاحظتوا اننا رجعت على شكل داله خطيه دونك غادي نكتفي بهذا القدر بحكم مازال هي الحاله الثالثه تنظن هي سينوس على بويسونس 3 تيتا مضروبه في الاوسينوس او كاري دونك راه نتوما فهمتوا دابا المحور ديال كيفاش نحول الاوسينوس بطريقة لينيير وسهلة ومصعباش بزاف نشوفو ان شاء الله في شي تمرين اخر بحول الله. اعانكم الله.